عندي اثنين مفقودين من الولد، اخذهم من مالت البعكاء شيء من هنا، وهسه لا حول ولا قوة، 15 نفر برقبتي، 15 نفر برقبتي، شو تعاضوني؟ لا تعاضوني، تعاضون شعراتهم، شو تعاضوني؟ لا تنطوني من الدنيا، ما تعاضوني من ولدي، وظلت اسد لي ام، انا انحسرت من كلمة الام، هاي 5 سنين هاي ما حق اليوم، بعيد الله ما حكي وعايدني، الله اكبر يا ربي. تتعاضوني، تعطوني مليون والله ما تعاضوني، تعطوني 10 ملايين ما تعاضوني، كلمة اليوم تدرون ايش كبرها، كلمة غير 5 سنين ما سمعت كلمة اليوم، كلمة غير 5 سنين ما سمعت كلمة اليوم. طالب الخيرين اللي يشوفون معاناتنا، يشوفون حالاتنا، هاي النساء اللي مرضى، اللي ما عندها كل شيء، يعني تتحسر تدحق على جهالها يتباكون، كل شيء ما عندهم. نطالب الخيرين، نطالب يعني يشوفونا مشروع يعني العالم تستفاد من عنده بالمنطقة.